السلام عليكم، تكونوا في احسن الاحوال. اليوم جيت نشارك معكم هاد لي كريب فارسي على الطريقه ديالي. صراحه تيجيو زوينين ولذاذين بزاف بزاف بزاف، تصلحوا الكوتي ولا ميم ان بلا تاكلوهم. بقاو معايا تشوفوا المقادير والوصفه ديال التحضير. بالنسبه لي كريب اون بوزوان واحد 300 غرام ديال لي شامبينيون ديجا مقطعين، بصله كبيره مشلضاها، فلفله كبيره ولا يمكنكم ديروا حتى جوج فلفلات. انا واخده واحد 300 غرام ديال لو بلون دو بولي، لو جينجومبر فري اللي غنحكو ابري، القزبور والمعدنوس، السيل، بوافغ. هذه الثومه درت 5 ديال دوسه كبار ديال الثومه، واحد 80 غرام ديال الزبده. الوغ في واحد لابويل اللي غتكون ديجا سخونه، تندير فيها الزبده ديالي، تزيد عليها البصله باش تشحر شويه. هي الصراحه ما خصنيش نحرقوا البصله، يعني دو سويت اون فوا تصفار غير تهبط غير شويه شويه، نزيدوا عليها الفلفله. فوالا نديو نجيبو الفلفله ديالنا مع البصله. ما خصش الخضره طيب بزاف، انا بوغ موا التوتال كاع 10 دقائق فيها كامله. تنزيد لي شامبينيون، الملحه والبزار، ونديو نجيبوهم هادشي كامل كلشي متتوالي، يعني في دو سويت. كما درت البصله زدت عليها دو سويت الفلفله، زدت عليها دو سويت لي شامبينيون. دابا نخليها واحد شويه تهبط. الوغ مي هبطت نتوما كي تشوفوا هذه في 5 دقائق. دابا غنزيد داك البلون دو بولي اللي قطعته تي كوب، ثومه ولو جينجومبر فري راني ديجا حكاه. فوالا، واللي ما عندوش الجينجومبر فري بامكانكم ديروا حتى الجينجومبر اون بودر، حتى هو زوين، حتى هو تعطيه بون غو صراحه. صافي نخليو هاد الدجاج ديالنا مع الخضره كلها طيب، ومن التالي غنلوحو عليهم القزبور المعدنوس في التالي. بالنسبه لي كريب انا واخده الحليب، عندي 350 غرام ديال لافارين، 4 البيضات، الملحه وجوج معالق كبار د الزبده. بالنسبه للحليب انا غندير 750 سنتيلتر د الحليب، يعني غادي ندير على حسب لافارين ديالي تتشرب. يعني غنزيد دابا لافارين ديالي فوالا او فور ا ميزور. الزبده، جوج معالق كبار ديال الزبده، غنديروا الملحه، 4 البيضات. بالنسبه للناس اللي تيديروا لي كريب سكري راه غيديروا واحد معلقه كبيره ديال السكر سنيده و سكر فاني ولا سكر فاني. انا بيسك غادي ندير لي كريب سالي دونك كتفيت غير بالملحه. فوالا غنديروا 4 البيضات، مي غنساليو 4 البيضات ديالنا، غنحطهم في الميكسور. كاين اللي تيبغي يدير باليد، انا جو بريفير لو ميكسور، سي فيت في وصراحه تيستحن دغيا. فوالا ميت ميكسا. دونك غادي نحطو في ان ريسيبيون وغنخلي لي كريب ديالي يرتاحوا على بما غسلت المهم داك الميكسور ايتو ميم با 5 مينوت يرتاحوا. داكوغ دابا في لابويل غندير واحد طرف كبير د الزبده، على ما يسخن. مي ساليت باردون، بديت نصوب لي كريب ديالي. هانتوما كي تشوفوا نبدا نوريكم الطريقه. انا ديجا كنت بديت.
يعني طريقه سهله، من الافضل يكونوا رقاقين ونعرفوا كي مانيبيليو المقله ديالنا. فوالا مي طيبوا من القدام، من الفوق ومن التحت، تنحطوهم ونمشيو اسي دو سويت الاخرى. تنخليهم يطيبوا متى جاو الجوان بداو يعلاو، بداو ينشفوا لي كوتي، عاد تنقلبوهم دو سويت. يعني الجوان فريمون تيبينوا لنا بان لا كريب راها طايبه من التحت. فوالا وغنكملوا على الطريقه هذه حتى نساليو لي كريب ديالنا ونبداو في التعمار. الوغ ها لو بولي ديالي ها هو وجد، لي كريب خلاص هما وجدوا. دايره واحد طبسي ديال لو فوغ، تندير فابيس كويسون، مي تندير فيه دائما واحد نص كاس د الماء من تحت باش يقبط مزيان داك البابيو، او ميم طون زوينه لا فابور سميتو تيطيب. هادشي كيما شفتوا لك كريب راها رطبه. دونك نبداو نحطو في لافارس ديالي ونبداو نعمرو، نبداو نطويو. فوالا لا دوزيام انتو كتشوفوا لا كريب رقيقه ورطبه. نتوما لا فارس بامكانكم ديروها باش ما بغيتو. انا تعجبني الصراحه الفلفله، il donne beaucoup de fraîcheur. كاين اللي تيبغي يدير بريزو شامبينيون، كاين اللي تيبغي يدير حتى داك الفيرميسيل، ملي تجيني ثقيله الصراحه مع هاد لي كريب. دونك انا تنفضل دائما تكون سوا بالخضره سوا تزيدي عليها ان بلون دو بولي. ما تركفتها الصراحه تجيني ان بو فورت مع لي كريب، سورتو ملي غادي تاكلوها دي فوا تكونوا باردين. فوالا نكونتيني كوم سا، نبقاو نلويو بحال قنانط ونحطوهم في طبسيل دو فوغ. فوالا مي كيما شفتوا تنقنت مزيان. مي ساليت انا حكيت عليهم الفرomage غابي وغادي ندخلوهم 5 دقائق با بلوس. ما خصهمش يشوفوا في الفران، غير الفرomage يتفوند عليهم. فوالا الشكل النهائي ديال الكريب ديالنا نتوما كتشوفوا. الصراحه تيجيو لذاذ بواحد لوغو جو فو دي با. نتمنى الوصفه تعجبكم، ولا عجبتكم pourquoi pas un like, commentaire et abonner. Merci et au revoir.